منها الأسر اللي عندها أشخاص مسنين على la charge ديالها، فتستفيد هذه الأسر من منحة زجاجية تبلغ 500 درهم شهريا ابتداء من آخر ديسمبر 2023. وتجدر الإشارة السيدات والسادة النواب المحترمين، إلى أنه وتفعيلا للتوجيهات الملكية السامية، يمكن برنامج الدعم الاجتماعي من وضع شبكة للأمان الاجتماعي un bouclier social، حيث يبلغ الحد الأدنى للدعم لكل أسرة كيفما كانت تركيبتها 500 ديال الدرهم، حتى هداك الطفل اللي غادي نوصلوا ليه في 2026 واللي عندو 300 درهم والعائلة ديالو يالاه عندها طفل واحد، le minimum اللي خصهم ياخذوا هو 500 ديال الدرهم. إذن عملنا النمط ديال الحساب باش إيلا كانوا جوج ديال الأولاد ولا ثلاثة ولا أربعة شحال غادي يكون في المستقبل، ولكن من الآن يعني البرنامج.